إلى ناكث العهد الحقير عبد الله الوزير. السلام عليكم. رضوان أحمد يحييكم بأجمل تحية. سنسلط معكم الضوء هذه المرة عن فترة مهمة في تاريخ حكم الأئمة في اليمن، نروي لكم منها حكاية تمرد الأمير سيف الإسلام إبراهيم على حكم والده الإمام يحيى حميد الدين. سلسلة من الأحداث الهامة ستتعرفون عليها في هذا الفيديو من سيرة هذا الشاب الثائر أو الأمير المسموم كما يصفه البعض، ومن خلال سيرته سنتعرف أيضا على تفاصيل ما سميت بحركة 48 أو بالثورة الدستورية، فابقوا معنا. إنه الأمير إبراهيم ابن يحيى حميد الدين لم يكن أبوه راضيا عنه وعن أخيه إسماعيل، فأودعهما دار الأدب في مدينة صنعاء جزاء لهما. وظلت علاقة إبراهيم بأبيه سيئة، إذ كان ساخطا وكثير التذمر من حكم والده الإمام يحيى. وحين مرض والده في مدينة الروضة، وهي مدينة صغيرة تقع في ضواحي صنعاء الشمالية، قرر وأعد خطة للاستيلاء على الحكم، وتواصل بعدد من أمراء الجيش ينبههم باتخاذ الحيطة والحذر إذا مات الإمام، وأعلم كل من تواصل بهم أن الإمام ينازع الموت ويحتضر. عرض خطته على عدد من أصدقائه الموثوقين، ومنهم الشاعر أحمد بن محمد الشامي الذي نبهه إلى خطورة ما هو مقدم عليه. وكانت نيته أن يأمر بعض قادة الجيش بالاستيلاء على بعض الأماكن المهمة في مدينة صنعاء، قصر والده وقصر السلاح ومقر الجيش في العرض، وأن يقوم هو باعتقال والده وأخيه علي يحيى حميد الدين. لكن لم يؤيده أحد ممن أطلعهم على خطته لصعوبة الأمر، إذ رأوا أنها مغامرة ليست مضمونة، فأقنعوه بإلغاء أو على الأقل تأجيل ما قد كان أضمر عليه. ولأنه قد كان عرض خطته على الكثير من القيادات، خشي المقربين منه أن يبوح أحدهم للإمام بما كان ينوي به، فأعدوا خطة استباقية تبرر أي إشاعة قد تظهر في المستقبل وتمكنه من الهرب أو الخروج خارج اليمن. وادعوا وأشاعوا عنه أنه أصيب بمرض خطير، وأنه تنتابه نوبات صرع تجعله يهذي بكلام لا يفهم، وطلبوا منه أن يدعي الجنون، وأبلغوا أخاه أحمد ولي العهد بذلك خوفا من أن يعرف بالخطة التي كان إبراهيم ينوي تنفيذها، وأبلغ بدوره الإمام بذلك. قال له أحمد الشامي نشتي منك تتمجنن، تروي نفسك مريض، وأنك يجيك الصرع، وأنك يعني تروي نفسك أنك مش طبيعي، من أجل إذا بلغ الإمام شيء يبلغ أنه أنت مش طبيعي. فأتقن إبراهيم دور المجنون حتى تم له المراد، ونصح الأطباء والده بضرورة إرساله للعلاج في أثيوبيا. وسافر فعلا وبرفقته الأستاذ أحمد البراق الذي كان يجيد الإنجليزية، ومكث هناك في مدينة أسمرة مدة. وهناك التقى الأمير إبراهيم بمجموعة من اليمنيين الذين يشاطرونه نفس الرغبة، وهو تصحيح الوضع في الحكم، ومنهم رجل الأعمال المناضل أحمد عبد ناشر. وهذا الأخير تحديدا استطاع إقناع سيف الإسلام إبراهيم أن ينتقل إلى عدن وينضم هناك لتنظيم الأحرار اليمنيين الذي أنشأه الأحرار، وعلى رأسهم الأستاذ محمد محمود الزبيري وأحمد محمد نعمان. وبالفعل انتقل إلى عدن سنة 1946، وهناك أعلن عن انضمامه للتنظيم المناوئ لحكم والده، وشكل انضمامه علامة فارقة في التنظيم، فقويت شوكة الأحرار به، وأصبح من القيادات الهامة في التنظيم، وأحدث انضمامه وثبة كما وصفها الأستاذ النعمان في مذكراته، وثورة وهزة عنيفة في القصر الحاكم. وتناقلت الإذاعات والصحف العربية خبر فرار الأمير إبراهيم إلى عدن، مطالبا بحقوق الشعب وعدالة الحكم وتغيير الأوضاع. وبمجرد أن استقر الأمير إبراهيم في مدينة عدن، انهالت عليه البرقيات من الأحرار تؤيده بالانضمام إلى حزب الأحرار الدستوري، وأطلقت عليه لقب سيف الحق، وأثار خروجه إعجاب أصدقائه الثوار أمثال محمد محمود الزبيري والنعمان وأحمد البراق وآخرين. وعلق الأحرار في الداخل والخارج عليه الآمان، ورأوا في انضمامه عاملا هاما في التسريع بإنقاذ البلاد من الذين أكلوا حقوق العباد. وكتب في ذلك الحدث الخطب والقصائد الرنانة، منها قصيدة للأستاذ الزبيري بعنوان تحية الخروج من العزلة، وقصيدة أخرى لشاعر النغم الأستاذ لطفي جعفر أمان.
وكل تلك القصائد كانت تنشر بانتظام في صحيفة صوت اليمن الصادرة من عدن، والتي أنشأها تنظيم الأحرار. الإمام يحيى ملك المملكة المتوكلية اليمنية وصف ابنه يومها إبراهيم بالعقوق والهوس والمجون والتآمر على الأسرة الحاكمة، وبادر بإرسال رسالة إلى نجله إبراهيم يطلب منه الأسباب التي دفعته إلى الثورة. ورد الأمير سيف الحق على والده برسالة لا تخلو من الصراحة مع الاحتفاظ باللفظ المؤدب، إذ يقول فيها: مولانا أمير المؤمنين ملك اليمن المعظم، ماذا قد بلغكم عني؟ لم أفعل غير إعلان براءتي من قساوة الحكام وتأييدي للساعين في إصلاح البلاد والعباد وتوطين النفس على تحمل المشاق من أجل المحافظة على استقلال اليمن ووحدتها المهددة بالتمزق والانقسام. وأنا أعلم أن التلغراف من وحي أخوي الحسن والحسين، ومن الغريب طلبكم لي الرجوع بينما غاب أخي الحسين 3 سنوات في الأقطار يصرف أعظم المبالغ من حق الشعب ولم نجد منها نفعا، وكذا أخي عبد الله. ثم ذيلها بعبارة: ولدكم الراجي عطفكم إبراهيم. وقد أثارت هذه الرسالة ثائرة الإمام وأزعجت أولاده، وأصبح القصر في جحيم. ثم بدأ بعد ذلك ومعه الثوار للمطالبة بعرض القضية اليمنية على العالمين العربي والإسلامي، لدرجة أنه راسل الجامعة العربية وعلى رأسها أمينها العام عزام باشا، مطالبا منها التدخل فورا لإنقاذ اليمنيين واليمن، ولإقناع المسؤولين في صنعاء بإقامة العدل ونشر الثقافة وتحقيق المشاريع العمرانية في اليمن. وكان لهذا الطلب أثر كبير هز الأوساط العربية والدولية، فيما كان لها تأثير كبير داخل صنعاء، بثت القلق في قصور الإمام وأمراء سيوف الإسلام وحاشية العرش الملكي. وننوه هنا أن تلك الرسائل التي كانت تنشر في صوت اليمن باسم الأمير إبراهيم بن يحيى، يقول البعض ومنهم أحمد الشامي في كتابه رياح التغيير في اليمن أن تلك الرسائل نسبت إلى إبراهيم وما كانت تنم عن أسلوبه وطريقته، رغم أنه بشهادة من عاصروه كان فصيح اللسان والقلم، أديبا وذو ثقافة ولباقة. إلا أن الأستاذ محمد الفسيل في كتابه نحو النور كان له رأي آخر، وهو ما أكده أثناء مقابلة خاصة أن الأمير إبراهيم كان يملي الأفكار الرئيسية للكتابات المنشورة باسمه ويعدل مشاريع المراسلات، أي أنها ما كانت لتصدر أو تنشر دون ما عرض عليه فيوافق على بثها أو يرفضها. من تداعيات هذه الهزة التي أحدثتها رسائل إبراهيم أن وصل إلى صنعاء في نفس العام الجزائري الفضيل الورتلاني المبتعث من قبل حسن البناء زعيم جماعة الإخوان الدولية، وبدعوة من الإمام يحيى نفسه، زيارة كان عنوانها الأبرز والتعرف على أحوال اليمن. وفي تلك الزيارة تمكن الورتلاني من إقناع الإمام يحيى وولي عهده أحمد بالخروج من العزلة التي فرضت على اليمن وتشجيع رأس المال الوطني في المضي في البناء والعمران. وتم إنشاء أول شركة مساهمة تبناها الورتلاني، عرفت حينها باسم الشركة اليمنية للصناعة والتجارة والزراعة والنقل. ولكن كانت كثيرا من فوائد تلك الشركة تصب في جيوب المقربين من القصر الملكي، وظل حال الشعب مزر ومؤلم، جياع في الداخل ومغتربين بدون حماية في الخارج. وهو ما دفع بالأمير إبراهيم الملقب بسيف الحق بنشر خطابا آخر على شكل رسالة إلى والده الإمام يحيى يناشده فيها بإصلاح البلاد وتلافي البقية من عمره، حيث وصل سنه إلى 70 عاما. ولأهمية الخطاب تناقلته يومها الإذاعات والصحف. من ضمن ما ذكر في الخطاب المنشور قوله: يا أبتاه، إن سخط الأمة على الأسرة الحاكمة ناشئ من أولئك الذين يستعبدون الشعب ويجمعون الثروة من النفوس الجائعة والعارية والمظلومة، ويزعمون أنهم يجمعون لنا قوة وعتادة. وإلى أن يصل في الأخير لقوله: يا أبتاه، إن إغرائي بإرسال الأموال الضخمة لن يسكت بها صوتي، اسمعوا أنين الأمة ومزقوا الستار الذي بينكم وبين الشعب، ولدكم إبراهيم.
في شهر يوليو سنة 1947 عاد الأمير عبد الله بن يحيى حميد الدين من الولايات المتحدة الأمريكية الذي كان يدرس فيها. عاد عن طريق عدن واجتمع هناك بأخيه إبراهيم، وحاول إقناعه بالرجوع معه إلى صنعاء وتدارس الأمر مع رئيس الوزراء والمسؤول الأول بعد الإمام في إقامة مشاريع النهضة باليمن، ولكن إبراهيم لم يقتنع لأنه يعلم أن هناك من إخوته من يرفض مثل تلك التوجيهات. ليغادر الأمير عبد الله بدون إبراهيم، واستقبلته الجماهير في صنعاء بالهتافات والأمل والأفراح، وأقيمت له الاحتفالات وألقيت أمامه الخطب والقصائد، ومنها الخطبة الشهيرة التي ألقاها الضابط الشهيد جمال جميل في احتفالات الجيش بساحة العرضي، والتي كان فيها صريحا إذ قال في بعضها: اتقوا الله أيها المسؤولون في جيشكم وشعبكم، إن هذا الشعب كريم مجيد، ولكنه كالمرآة المغطاة بالصدى أو الغبار، فمن منكم الشجاع الذي سيمسح هذه المرآة؟ بدأ الإمام يحيى يشعر بتدهور السلطة وتدهور صحته أيضا، ويشعر بازدياد تبرم الشعب، فاستدعى أولاده وطلب منهم الاجتماع برئيس وزرائه والمسؤول الأول بعده القاضي عبد الله العمري لمعرفة إمكانية إقامة بعض المشاريع الحضرية والعمرانية. وبعد اجتماعهم بالعمري توجهوا إلى الإمام ليطلعوه على قراراتهم التي كانت على شكل بيان، خلاصته كالتالي: أنه ليس هناك ما يستدعي مجاراة أشكال الحكم في الأقطار العربية، وأن ما يسمى بالتطور إنما هو نوع من أنواع التخلي عن عادات وتقاليد الإسلام، ومدخل لأعداء الأمة من أجل إفساد نظام الحكم والبلاد والعباد، مطمئنين من خلال ذلك البيان الشعب والإمام أن حدود البلاد آمنة، خاصة مع توقيعهم معاهدة حسن جوار مع الإنجليز في الجنوب ومع السعوديين في الشمال، وهي معاهدات تجعل الأبواب مغلقة أمام أي ثورة أو تمرد حسب رأيهم. هذا البيان جعل الأمير إبراهيم يفقد الأمل بأخيه عبد الله في وعوده له بالإصلاح، وهو ما دفعه إلى توجيه نداء للعلماء ومشايخ البلاد ونقباء القبائل والجنود والمزارعين، دعاهم فيه إلى الثورة من أجل رفع الظلم عن كاهل البلاد والعباد، خطابا فصيحا قويا لا يسع المجال هنا لقراءته، ويكفي أن نقول أن هذا الخطاب الإبراهيمي أوجد غليانا في صفوف الشعب، وتكاثر على إثره عدد الثوار والمناصرين للأحرار ولفكرة التغيير. في ظهر يوم الثلاثاء الموافق 17 مارس سنة 1948 نصب كمينا في منطقة حزيز بصنعاء للإمام يحيى وهو في طريق عودته من بيت حاضر، وتم اغتياله بالرصاص. وفي صباح اليوم الثاني الأربعاء 18 مارس اجتمعت جموع من الشباب والعلماء ورجال الدولة من الموظفين والمشايخ في قصر غمدان، وعقدوا اجتماعا قرروا فيه تنصيب عبد الله الوزير إماما شرعيا وملكا دستوريا، وبايعوه على ذلك. وانهالت برقيات التهاني من رؤساء العشائر والقبائل والثوار، وتم تمجيد الثوار الذين نفذوا مهمة قتل الإمام، وهم علي ناصر القردعي ومحسن هارون وآل الحسيني وآل سنهو ومحمد ريحان وعلي العتمي، كما أعلن الأمراء القاسم وإسماعيل والعباس وعلي ويحيى والبدري ابن أحمد مبايعة الملك الجديد ونظام الحكم الدستوري. وفي يوم الخميس أذيع أول بيان للثورة من إذاعة صنعاء. تم تشكيل الحكومة الجديدة ومجلس الشورى المؤقت، واختير 60 عالما وفقيها من أبناء اليمن تحت رئاسة الأمير إبراهيم ابن يحيى حميد الدين. وشكلت الحكومة الجديدة برئاسة علي بن عبد الله الوزير، وكان فيها الأستاذ أحمد محمد نعمان وزيرا للزراعة، والأستاذ محمد محمود الزبيري وزيرا للمعارف، والقاضي عبد الله الأغبري وزيرا للدولة، والشيخ محمد النعمان وزيرا للداخلية، ووزراء آخرين للتجارة والمالية والاقتصاد والدفاع من مختلف أبناء الشعب. أنشئ ميثاقا وطنيا نصت المادة الخامسة منه على أن يكون نظام الحكم شورويا دستوريا، والمادة 7 نصت على تكليف مجلس الشورى برئاسة إبراهيم ابن يحيى حميد الدين على إعداد قانون للانتخابات ومواد أخرى معنية بإزالة المفاسد والمظالم من كاهل الدولة الجديدة. قام الإمام الجديد عبد الله الوزير بإرسال برقية تعزية إلى ولي العهد أحمد بن يحيى حميد الدين يطالبه فيها بالدخول فيما دخلت فيه الناس في اختيار مملكة دستورية، ولكن كان رد ولي العهد أحمد عنيفا وشرسا، ونصه كالتالي: من أمير المؤمنين المؤيد بالله الناصر أحمد بن يحيى حميد الدين إلى ناكث العهد الذليل الحقير عبد الله الوزير،
لقد ركبت مركبا صعبا عن طريق الغدر والخيانة، وإنك ساقط إلى الهاوية في القريب ذليلا حقيرا، وإني زاحف عليك بأنصار الله الذي سترى نفسك تحت ضرباتهم معثرا فريدا، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، والعاقبة للمتقين، والله المستعان. الإمام الشرعي أحمد يحيى حميد الدين، ملك المملكة المتوكلية اليمنية. وبعد أسبوع من إعلان المملكة الدستورية بدأت الحرب الأهلية تظهر جلية، وبدأ أنصار الإمام أحمد يتمركزون في المواقع، وكانت محافظة حجة شرارة الانطلاق لعودة حكم أسرة حميد الدين. وأخذ مناصرو الإمام أحمد المندسون في أوساط الثوار يخدعون ويمكرون، فكانوا يتظاهرون بحب الثورة وهم يعملون مع الإمام أحمد. ولم تستمر المملكة الجديدة غير شهر واحد نتيجة الغدر والخيانة من بعض المسؤولين في قصر غمدان. وفي ليلة السبت الموافق 1 إبريل 1948 دخل الإمام أحمد صنعاء من باب ستران، وأشعلت النيران والزغاريد والهتافات بدخول الإمام أحمد والقبض على الملك عبد الله الوزير. وتم في ذلك اليوم استباحة ونهب صنعاء، مهاجمة البيوت والمحلات التجارية، وقتل أطفال ونساء، وإعدام الإمام الجديد والعديد من الثوار ومنهم الشهيد جمال جميل. ولاذ بالفرار أعضاء الحكومة الجديدة. هنا أصيب إبراهيم بن يحيى بالصدمة جراء تصرف الخونة ورجال القبائل، وتم إلقاء القبض عليه من قبل أخوه المنتصر الإمام أحمد، فأرسل فورا إلى مدينة حجة، وأودع سجن القاهرة في سجنا انفراديا يسمى بيت المؤيد. ولم تمضي سوى شهرين على اعتقاله حتى مات في معتقله في ظروف غامضة، قيل أنه مات مسموما وقيل غير ذلك.